بالله شنو شعورك يا تونسي تشوف منتخب مثل الرأس الأخضر أول مرة يتأهل لكأس العالم ويتأهل للدور الثاني ويحرج بطل العالم الأرجنتين في سيناريو غير متوقع؟ أول مرة يتأهل لكأس العالم، يعمل كأس عالم أفضل من 7 مشاركات للمنتخب التونسي في مشاركة واحدة. اتأهل تونس 7 مشاركات في تاريخها ما تأهلتش. لا، والغريب أنه تونس في النسخة هذه خرجت قابلة 12 هدف من 3 مباريات فقط. الرأس الأخضر بحارسها كهو تأهلت للدور الثاني ب3 تعادلات. والله شيء يأسف وين ماشية الكرة في تونس كي تشوف منتخب ما كان حد يسمع بيه يوصل للمرحلة هذه، ومنتخب بلادك اللي مصنف من أحسن المنتخبات في إفريقيا يخرج بسيناريو كيف هذاك. ومنتخب الرأس الأخضر العالم الكل اتفاجأ بيه. شنية تنجم تحكي؟ حتى شيء. ناس تقدم، نحن راجعين بالتوالي.